هذا الولد اذاني هاي الموسيقى. اي والله العظيم، لا كان راح اديها، انا صار لي هواي ما مأديها ومبتعد عنها. خل اسولف لكم هاي السالفة اللي بقناه واحدة نسبه مشاهدتها 14 مليون، ما اعرف، قعدت الصبح لقيتها بالطريقة هاي وما ناوي انشرها اصلا، والموضوع صار صدفة. ضحكت وشافوها طلاب القسم وانا باوع والعشق شابع شتم. ضحكت وقالت تعال انت عس كل الرجال، انت مو طالب غريب، انت اكثر من حبيب، بس تصير القسمة صير ام الجهال. شاورتها وبي حب يقتل كتل، انت احلى بنيه وانا اجمل رجل. نذر انذر يا ام علي والله ذا زفوك لي، باسم ابو الحسنين سموه الطفل. خابرتني تقول ابوي انطاني الشخص غيرك واستلم نيشاني، بيدي حطه وحلقتي حبل صار برقبتي، شلون يشتم عطر واحد ثاني؟ انخطبت اللي كانت تحب تشوفني، ليش خطبوها وتريد تعوفني؟ هواي بيني وبينها حضرة كنت بعينها، تجي يومية بعشقنا تطوفني. قالت بعشق انا وياك ما قبلوا هلي، الشيخ قاعد منتظر كلمة بلي، قبالي انت تخيلت. قمت ابكي ووافقت، ردت اقول لهم نعم، قلت لهم علي. شاف زفتها وسمع هلهوله والشماتة تنادسوا، قلوا له اللي كانت تحبه امس هسه بثياب العرس تضحك بزفتها ما معقولة. فتح باب العريس قال له ليش يا ادم خذت تفاحتي وانا ما ماخذ عشق مو مالتي؟ اول مرة ادعكون ما توصل هلك، وحوا ما تصبح الك، والشمس تستيقظ بشربايتي. حاجته والدمعة بين عيونها. 2019 انا مو اول مرة يغصبونها. روح يا ابن الحلال راحت ايام الدلال، الوردة غيرك راحوا يشمونها. ايش قالها؟ قالها روحي الله وياك بس منفوسة، رايحة وروحك عشق متروسة، حتى لو ما صرت لك او حتى لو غير خذك راح تتذكريني باول راحت وحسراتها بوسط القلب. الزفة مو مالت عرف، مالت غرب، بيد واحد مو عرف صعبة يرتاح الزلف، الوردة والله تموت من تنشم غصب. وصلت وطبت البيت عيالها، المأساة اللي ما حد يشعر بيها. وصلت وطبت البيت عيالها، مو رجلها وياها كان شتالها، طيرة راحت تنحبس بالها، مو بالعرس يم حبيب الروح صاير بالها. بعد اخذ الزفة شي يصير؟ نامت الوادم ونوم العافية، والف هنيال العيون الغافية. اللي عنده حب يقتل كتل، ليش يتحول طفل ما ينام الا بسوالف دافية؟ راحت سنين وعبرت المسألة، او وحدة تشبهها شفتها بكربلة. هسه يجوز هي، يجوز لا، يجوز هي بكربلاء، بلكم وهي شفتها مبهدلة. شلون اعرفها؟ شلون اعرفها؟ شوية صاحت لي علي علي علي، عبالي لي طلع عندهم ولد ومسمي علي، اثار ما يحصل عن نصيب يسمي ابنه، الما يحصل عن نصيب يسمي ابنه على الحبيب. باوعت له كل شي فز بداخلي، طلعت من الحضرة دور عليها، هوسة بس مبينة اثر رجليها. بالليل من يمشي القمر بالسما يبين اثر، وربك ابدع لما مسويها. بنية حلوة وحلوة حيلة وصافها، وعلم سودا من تركها وعافها، الوجه مدري شنو حلوة واحلى من الحلوة، الفراش يطير فوق اجتافها. هسه شلون اعرف الوضعية؟ شلون اعرف؟ شلون اعرف؟ صحت يا عمو علي وروح انشفت، باوعت له طفل وياها التفت، قال لي انت صحت باسمي؟ قلت له اي. قال لي تشبه ما اخذ امه على حساب ام الحبيبة اتطلقت. قلت له اي انا علي وانت علي، وانت امك ما رضوا ينطوها لي، سمتك امك علي وهسه صرت بين ايدي بكيفك ترد لها لي. قال لي وين تروح ام وياها؟ وهسه بيدك صارت التهواها، حقق انت نيتك وهسه خذها ببيتك وخابر امك خلي تتلقاها. ضحكت وظل الحزن ظل ينهدم، وعلي بنها يشاور امه ويبتسم. قلت له شنو هو تريده؟ قال تقرا لي القصيدة. قلت له يا قصيدة؟ قال ضحكت وشافوها طلاب القسم.